من على قمة جبل كودول أشم، آخر نقطة حدودية. حياكم يا أسود الرافدين، قلوبنا وياكم، الكاس عراقية إن شاء الله.